تمام. أظهر لي الإيميل وأظهر لي الموبايل، وحتى الإيميل أعطاني إشارة إنه verified والموبايل verified. وبهاي الطريقة احنا نكون طلعنا رقم الموبايل وطلعنا الإيميل لهذا الشخص اللي بيشتغل في هاي الشركة، وهيك بكون أنا استطعت الوصول لمتخذ قرار للشراء للمنتج تبعي بكل سهولة. بإمكانكم التسجيل في البرنامج مجانا والحصول على نقاط في البرنامج وكريدتس بشكل مجاني من خلال الرابط أسفل الوصف. فيديو اليوم عن واحد من أقوى أنظمة توليد العملاء في العالم، منصة قوية جدا بيستخدمها عدد كثير كبير من الجماهير، خصوصا اللي بيشتغلوا في السيلز ماركتينج أو وكالات التسويق. نحكي عن منصة اسمها أبولو رح نشرحها الآن من خلال ديمو ستاك بالعربي. طيب خلينا نبلش. نحن الآن في الشاشة الرئيسية في نظام أبولو. شو هو أبولو؟ إيش بيعمل أبولو؟ ممكن في ناس سمعت عنه، ممكن في ناس تستخدمه أو استخدمته ولكن ما أتقنت استخدامه بالشكل المناسب، طلعت بمخرجات بتساعدها في البزنس. أبولو بكل اختصار هو نظام بيحتوي قواعد بيانات، معلومات موظفين بيشتغلوا في الشركات. كمية المعلومات اللي موجودة في أبولو من موظفين وشركات إلى آخره بنقدر نستفيد منها اليوم لاستهداف عملاء يمكن يكونوا potential أو customers للخدمات اللي نقدمها أو المنتجات اللي بنبيعها. فلما بتيجي شركة مثل أبولو اليوم بتوفر لي في قواعد البيانات أكثر من 240 مليون كونتاكت من موظفين وداتا أبديتد وأكيوريت بنسبة عالية جدا، دقيقة بنسبة عالية جدا. إذا أنا أمامي كنز لازم أستفيد منه وأستغله. طيب خليني أبدأ بأبسط الأشياء في أبولو، ما بدنا ندخل في أدفانس ديمو. راح يكون هذا الديمو عبارة عن جولة سريعة على أهم الفيتشرز والمزايا الموجودة في السيستم. أهم ميزة موجودة عندي هي البحث عن البيبل، على الأشخاص. خلينا نروح في اليسار على قائمة الأشخاص أو البيبل، find people. وهون تطلع لي شاشة تسمح لي إني أبحث على الأشخاص الموجودين كموظفين في الشركات وأطلع معلوماتهم وأبدأ باستخراج إيميلاتهم وأرقامهم وإدخالهم على سيكونس معين من التسويق. إما يكون هذا السيكونس نوع من الإيميلات والرسائل، وإما يكون هذا السيكونس هو يدويا بإني أطلع رقم موبايل وأحكي معه. في النهاية والمحصلة إنه أنا اليوم أصبح في أمامي فيو أو مشاهدة لهاي البيانات. طيب مبدأ عمل أبولو هو إنه بيعطيني كريدتس. هاي الكريدتس بتكون من خلال اشتراكي. طبعا أثناء الاشتراك بيكون في معكم رصيد مجاني إذا بتشتركوا من خلال الرابط اللي موجود في أسفل الفيديو. بيكون معكم الكريدت مجاني، وبعدين بصير أنت تزيد هذا الكريدت بطريقتك، إما إنك تعمل تغطية أو إما إنك تعمل شراء لكريدت معين. المحصلة اللي أنا بقدر أبحث عن البيرسونا بتعني في عالم المبيعات هي الاي سي بي بيسموها مثلا، او البيرسونا اللي هي الايديال كاستمر بروفايل، انهم الاشخاص المتناسبين وفت لشراء خدمه معينه او منتج معين انا بقدمه. على سبيل المثال بدنا نفترض اليوم ان نحن بنبيع خدمه تصميم المواقع الالكترونيه، وانا اليوم كسيلز ببيع خدمه تصميم المواقع الالكترونيه. بالوضع الطبيعي بالوضع التقليدي ممكن يكون في عندي تحديات كثير كبيرة في إيجاد العملاء المحتملين. فبدون نظام زي أبولو حكون أنا كسيلز ببحث على أرقام أصحاب الشركات أو أرقام مدراء التسويق أو أرقام مدراء المبيعات، أقنعهم بشراء تصميم موقع احترافي مثلا، أعطيهم كامباني بروفايل، أشرح لهم عن الخدمة، وبالنهاية راح أوصل ل نتيجة معينة، إما يشتري أو ما يشتري. ولكن راح وقت كثير كبير أثناء توليد العميل أو أثناء البحث عن العميل، بروسبكتينج أو الليد جنريشن. هون في أبولو أنا بختصر هاي التحديات كلها، بختصر كل هذا الوقت من خلال عملية البحث السريع. خلينا ناخذ المثال اللي طرحنا اليوم. لو أنا ببيع ويب سايت ديزاين، الويب سايت ديزاين حكينا إنه ممكن يكون صاحب الشركة مهتم، إذا كانت شركة صغيرة أو متوسطة، ممكن يكون مدير التسويق، ممكن يكون مدير المبيعات، ممكن يكون الفاوندر، ممكن يكون الأونر إلى آخره، أو السي او. ناخذ هذا المثال ونسقطه على هذه الفلتر. الآن راح أجي هون في الفلتر الأمامي. أول شيء راح أبني بيرسونا. هاي البيرسونا ممكن أستخدمها دائما في أي وقت أحتاجه، خلاص راح تكون ثابتة عندي وموجودة دائما بشكل مستمر. راح أبني بيرسونا وأسمي هاي البيرسونا ويب سايت ديزاين بيرسونا.
يجي على الجوب تايتلز. الجوب تايتلز اللي احنا قلنا بدنا نستخدمهم هم السيوز، نحط كمان جنرال مانجر، نحط كمان سيلز مانجر، كمان اي تي مانجر وماركتينج مانجر. هذه الكرايتيريا فقط للشركة. طبعا هي بالوضع الطبيعي تكون المفروض تكون أدق من هيك ونكتبها بالطريقة المدروسة صح. طيب الآن احنا اخترنا هذه التايتل سي او، جنرال مانجر، سيلز مانجر، اي تي مانجر، ماركتينج مانجر. حول العالم بيحكي لي في حوالي 8,304,585 موظف بهذه البوزيشنز موجودة في هذه الشركات. طيب أنا اليوم الخدمة اللي بقدمها محصورة في منطقة معينة، بقدم خدمات في الشرق الأوسط على سبيل المثال. بدي أحط هون في اللوكيشن دولة السعودية العربية، بقدر أحط سيتي، يعني مش بالضرورة أحط دولة. ممكن أحط مثلا إذا بنلاحظ حتى السعودية طلع عندي 66,000 كونتاكت. طيب خلينا نحط عمان، هاي عاصمة عمان الأردن، فبيختصر الكونتاكتس تكون محصورة في المملكة العربية السعودية وفي مدينة عمان وليست الأردن كاملة. طيب نقول كمان كايرو، القاهرة، ونقول دوحة، ونختصرهم بهذه المدن والسعودية، يعني هذه المدن تحديدا والسعودية ككل. الآن أصبحت عندي الداتا للأشخاص المستهدفين تقريبا 103,874 ريكوردز. طيب الأشخاص اللي أنا بدي أستهدفهم بهذه المسميات على سبيل المثال أنا بدي إياهم يكونوا عدد موظفين الشركة ككل من الشركات الصغيرة مثلا من 1 إلى 200. بس أنا بدي أكتفي بهدول. فوق 200 أنا ما بدي أتواصل معهم الآن، ممكن أستهدفهم بخدمات ثانية. وأنا ممكن أختار أيضا الإندستري يعني أنا أحدد شو هي القطاعات والسيكتورز اللي بدي أبيعهم. هل أنا بدي أبيع تصميم المواقع لقطاعات التقنية مثلا، ولا لقطاعات السيارات، ولا لقطاعات الريستورانتس؟ فممكن أستخدم كل الإندستريز، كونستراكشنز وأوتوميتيف مثلا. ممكن أحدد إندستري بعينها. إحنا الآن قاعدين نحدد إندستري معينة، كونستراكشن، أوتوميتيف، لو فيرم. خلينا نشوف إذا في ليجل فيرم مثلا أو ليجل سيرفيسز. بتزيد معي الأرقام كل ما أنا زدت الاندستري، لأنها بدأت في الكونستراكشن بعدين صارت أوتوميتيف بعدين لو براكتسز مثلا، أو خلينا نشيل لو براكتسز ليجل سيرفيسز. طيب خلينا نحدد أيضا الهوسبيتاليتي. ممكن نترك الاندستري مفتوحة ونشيلهم كلياتهم ونستهدف كل الاندستري ونقول إنه إحنا بدنا نستثني اندستريز معينة، اندستري معينة نستثنيها مثلا تكون كذا كذا. الفكرة إنه إحنا ما بدنا ندخل بتفاصيل هذه البيرسونا بقدر ما بدنا نفهم اليوم شو المخرجات من أبولو، ومن ثم بيكون في عنا حلقات قادمة إن شاء الله تشرح in details كيف ممكن نستخدم أبولو ونبحث على كرايتيريا صح ونستفيد من كل فلتر. نعمل سيف للبيرسونا ومن ثم نذهب إلى البحث. الآن ويب سايت ديزاين بيرسونا أصبح موجود عندي في الفلتر، وأصبحت البيانات اللي ظاهرة أمامي ل 58 ألف شخص موجودين في المناطق اللي حددناها في هاي البيرسونا. ممكن أضيف في الليست مثلا أو في الفلتر معلومات إضافية أكثر. ممكن أختصر لوكيشنز، أستثني لوكيشنز، أحدد إندستري مرة أخرى بالفلتر، ومرة ثانية أني أشوف كمان الباينج انتنت اللي هي مؤشرات الشراء عند هاي الشركات أو عند هاي الأشخاص موجودة. هذه طبعا تحتاج إلى ستة من الإعدادات، رح نشرح عنها التفاصيل أكثر في المرات الجاية. فلتر طويل نقدر نستفيد منه. لو رحنا على مور فلتر أكثر ممكن نشوف على حسب طبيعة عملنا شو بدنا إحنا نستفيد من هذا الفلتر. وأيضا عندنا فلاتر إضافية هون بالمور فلتر نقدر نستفيد منها ونفلتر أكثر على كرايتيرياز معينة لحد ما نوصل للآيديال كاستمر بروفايل أو الآيديال بيرسونا اللي بدنا إياها. إذن أصبح عندي أنا قائمة فيها كل الشركة وكل الأشخاص اللي أنا أحتاجهم. لنأخذ مثلا على سبيل المثال هذا الكونتاكت مثلا، نضغط عليه راح تودينا الداتا هذه على صفحة خاصة بهذا الكونتاكت. بنشوف معلوماته بالاسم الكامل، بنشوف بروفايله على لينكد إن، تمام،
وأيضا بنشوف تفاصيل الشركة اللي بيشتغل فيها، وبنشوف أيضا تفاصيل الموظفين الآخرين الموجودين بهذه الشركة similar people، حتى الأشخاص الموجودين في الشركات المشابهة والبوزيشن المشابه. وإذا بنروح على نفس الشركة تبعته لهذا الشخص اللي عم بيشتغل فيها، هذا اسم الشركة، راح نشوف معلومات الشركة ومعلومات موظفين هذه الشركة. طيب في النهاية أنا اللي أحتاجه من نظام أبولو هو إني أحصل على الموبايل نمبر وأحصل على الإيميل لهذا الشخص. الآن راح أطلب أنا من أبولو إذا بيبحث لي عن رقم الموبايل لهذا الشخص أو يبحث لي عن الإيميل. إذا بحث عن الموبايل راح يحاول هو في البحث في الداتابيس الخاصة في أبولو يبحث عن الموبايل الخاص في هذا الشخص، ومن ثم يظهر أيضا الإيميل معه، ومقابل هذا الموبايل والإيميل راح يقتطع من الكريدتس والرصيد الموجودة عندي في النظام. تمام، أظهر لي الإيميل وأظهر لي الموبايل، وحتى الإيميل أعطاني إشارة إنه verified والموبايل verified. وبهذه الطريقة حنكون طلعنا رقم الموبايل وطلعنا الإيميل لهذا الشخص اللي بيشتغل في هاي الشركة، وهيك بكون أنا استطعت الوصول لمتخذ قرار للشراء للمنتج تبعي بكل سهولة. بعد هيك بصير أنا أتعامل مع هذا الرقم أو أتعامل مع هذا الإيميل من أجل إما التواصل معه أو إدخاله في حملة إعلانية معينة، سواء كانت واتساب أو سواء كانت إيميل. الفقرة الثانية والمهمة جدا في نظام أبولو هي البحث في الكمبانيز. اليوم إحنا بنقدر نبحث في الكمبانيز بخلاف البحث عن الموظفين. الكمبانيز تعطيني إمكانية أبحث عن مستوى الشركات حول العالم. فبالكمبانيز هي عملية سهلة جدا للوصول للشركات بدل الوصول للأشخاص. فمن خلال قائمة الفلاتر اللي أمامنا بنقدر نفلتر على الشركات اللي نبحث عنهم، إما من خلال اندستري، مثلا بنحدد إحنا قطاع الأوتوموتيف السيارات، وبدنا نكون مستهدفين في الأوتوموتيف دول معينة مثلا السعودية عربية، وأيضا إيجيبت، وأيضا السودان فور إكزامبل، والأردن. حددنا دول معينة بدنا نستهدفها في موضوع معين، إما بيع خدمة أو تواصل أو إلى آخره. الأوتوموتيف قطاع السيارات وقطاع الأوتوموتيف المحصلة أعطاني إياها في الدول التالية: السعودية ومصر والأردن. تقريبا 1400 شركة لهم بروفايل على الإنترنت موجودة بياناتهم في أبولو. الشركات اللي موجودة أمامي بقدر إني أروح أتصفح تفاصيل الشركة، معلوماتها، والموظفين اللي بيشتغلوا في هاي الشركة، الموظفين اللي بيعملوا داخل هاي الشركة، وبقدر أستعرض معلوماتهم وبقدر أستهدف الموظفين بشركة معينة بشركة محددة. الفلتر في الكمبانيز كثير كبير، يحتاجوا لأغراض كثير ممكن نشرحها الآن أو سابقا أو لاحقا عفوا، ومنشوف إيش إمكانيتنا للاستفادة من هاي الفلاتر للشركات وكيف نطبقها. ولكن الهدف من وجود الكمبانيز هو عملية الوصول للشركات والقطاعات اللي بدنا إياها، ونعرف إحنا نوزع هاي القطاعات على مثلا على عدد معين من موظفين المبيعات الشركة اللي نشتغل فيها، بحيث إنه يبدأوا التواصل معهم واستهدافهم بالكامل. أهم الموديولز اللي موجودة عندنا في النظام بعد البيبل وبعد الكمبانيز هي السيكونسز والإيميلز. مجرد تسجيلك في السيستم راح تقدر تبني إيميل سيكونس. بعد ما نطلع إيميلات الناس اللي إحنا بدنا نتواصل معهم، نقدر نبني إيميل سيكونس بحيث إنه يكون في عندي سلسلة من الإيميلات تطلع أو تصدر من السيستم وتروح للأشخاص المستهدفين بطرق ذكية جدا بدون أي تعب أو جهد. على سبيل المثال أنا بدي أبني سيكونس هون، أبدأ from scratch، بروح على السيكونس هذا بسميه مثلا ويب سايت كامبين. في الويب سايت كامبين هون راح أبدأ في أول ستيب، ألا وهي أوتوماتيك إيميل، إنه يبعث إيميل أوتوماتيكيا إنه إحنا بدنا نكتب إيميل. طيب في هاي الفقرة في السيكونس أنا بقدر أبني إيميل سيكونسز تمشي بشكل تلقائيا وترسل للناس بشكل تلقائي، ويكون في هذا الإيميل كول تو أكشن، أو يكون في كمباني بروفايل، أو يكون في معلومات. وأقدر أبني في هذا السيكونس أيضا إمكانية إني أقول له للسيستم في حال عدم الرد على الإيميل الأول خلال مثلا 3 أيام أو 4 أيام اعمل لي إيميل ثاني، وأمشي مرة ثالثة وأقول له بالإيميل الثالث أوتوماتيك إيميل في حال عدم الرد على الإيميل الثالث أو الثاني بعد 6 أيام أرسل إيميل فولو أب. وهون
في هذا المكان نقدر نكتب الإيميل، نقدر نكتب السبجكت، الإيميل الأول، الإيميل الثاني، الإيميل الثالث، ونضيف أيضا متغيرات بتسمح لي مثلا على سبيل المثال لو بدي أكتب مرحبا، ولكن هاي راح يلحقها اسم الشخص، نختار الفاريبلز من هون، اسم الشخص الفيرست نيم، فراح يجيب لي تلقائيا على اليمين اسم الشخص راشد. لو كان الإيميل رايح لمحمد بيكون مرحبا محمد. وبقدر إني أحط كمان معلومات شركته، معلومات القطاع اللي هو فيه، وأعرض الخدمة اللي أنا بدي إياها. بحالة هاي بيطلع الإيميل بيرسونالايزد، مخصص لهذا الشخص، وكأنه مكتوب كتابة متعوب عليه ورايح لهذا الشخص بحد ذاته. فهاي الإيميل سيكونسز بتساعدنا اليوم نعرف نعمل حملة من الإيميلات اللي تستهدف الناس والبيرسونا والأشخاص اللي بدنا إياهم. طيب لو اجينا هون على الإيميلز، والإيميلز هون نقدر نبني تمبلتس من الإيميل، قوالب جاهزة من الإيميلات لاستخدامها داخل المنصة وإرسالها للأشخاص من نجدهم في البحث ونشوفهم مناسبين لأنه نرسل لهم هذا النوع من الإيميل. كمان نقدر نراقب الإيميلات المرسلة واللي طلعت من السيستم أو طلعت من إيميلي، ونشوف كم مرة هذا المتلقي كم مرة فتح الإيميل، كم مرة عمل ريبلاي على الإيميل، كم مرة عمل كليك على الروابط في هذا الإيميل إذا كان في هذا الإيميل روابط معينة أو ملفات معينة. هاي بتساعدنا أيضا إنه نعمل أتمتة للورك فلو، بحيث إنه نعطي أمر للورك فلو إنه في حال تم فتح الإيميل مرتين أعطيني تاسك إني أتصل في هذا العميل. فإن هذا الحد بساعدنا أقول له في عملية الأوتوميشن وعملية الليد جنريشن اللي إحنا ممكن نستغلها بالشكل الأمثل من خلال هاي الأدوات الرائعة. والميتينجز هون بتعطيني إمكانية إني أبني قائمة معينة من الخدمات، وهاي الخدمات أعمل لها حجز مواعيد. عندي موعد وخدمات مواعيد لازم أرسل فيها رابط مثلا للعميل يحدد الوقت المناسب اللي يحجز فيه الموعد معي. أخذنا النسخة من الرابط، نروح هون راح نلاقي إنه موجود عندي هون الويندوز والكالندرز اللي أنا بقدر أختارهم حسب الأوقات المتاحة أنا كعميل ممكن أحجزها مع الشخص اللي أرسل لي إياها، وأوتوماتيكيا تعكس عندي على الكالندر. الورك فلو أيضا بتساعدنا كثير نعرف كيف نعمل أتمتة لاستهداف معين وأتمتة لعمليات معينة وأكشن معين. مثال لو عميل فتح الإيميل مرتين، بنقول للأوتوميشن إنه يعمل تاسك لإلي إني أنا أتصل في الزبون. أو مثلا أنا بدي زوار الموقع بعد ما أربط الموقع الإلكتروني، زوار الموقع الإلكتروني إذا جاب معلوماتهم يدخلهم على الإيميل سيكونس. أو هذا بشكل عام أهم الأدوات الثلاث اللي نحكي عنها هون في أبولو في النهاية هي سوليوشنز كثير كبير، بيبدأ من الداتا انريتشمنت، وأيضا عندنا الخدمات الأوتباوند اللي نعملها من خلال الداتا هاي وبتودي لنا إنباوند من ثم ديل اكسكيوشن أو كلوزنج ديلز من خلال الموديلز الخاص بالديلز. بتمنى إنه هذا الشرح البسيط عن أبولو يكون ساعدنا نعرف فكرة عن النظام وأهمية تبنيه في الشركات، خصوصا إذا كنا بنبيع خدمات B2B من أجل إيجاد العملاء المحتملين بأفضل طريقة ممكنة وبأسرع طريقة بنشوفها مناسبة. هذا شرح مختصر عن طريقة استخدام أبولو كثير كبير كسيستم صعب نغطيه بسيشن واحد، ولكن إن شاء الله المرات الجاية رح نشرح تفاصيل أكثر عن كل الأدوات الموجودة هون ونطبق أمثلة أعمق، ونستغل كمان استخدام ال AI أو الباور AI اللي يساعدنا في الانريتشمنت والوصول للناس من خلال اهتماماتهم. بإمكانكم التسجيل في البرنامج مجانا والحصول على نقاط في البرنامج وكريدتس بشكل مجاني من خلال الرابط أسفل الوصف، وبتقدر بعدين تتواصل معنا نساعدك في تطبيق السيستم في شركتك. يعطيكم العافية ونشوفكم.